Donc اول metrics الدراري اللي كندي عليه هنا هو ال cost per delivery، يعني في الاخر ديال النهار فيما جي كنشوف شحال تقامت عليا كل commande livrée. شباب، السلام عليكم، كنتمنوا تكونوا كاملين بخير، كلكم في احسن حال. في هذا الفيديو اللي غنهضروا فيه على كيفاش اننا نقادوا les metrics ديالنا اللي هما ال cost per delivery، ال cost final، ال hook rate، ال hold rate، هاد الامور هادو كاملين. Donc هذا الفيديو هذا هو تتمة ديال الفيديو اللي درنا قبل. Donc الا ما شفتيش الفيديو اللي قبل سير شوفو باش تفهم كيفاش انك تحسن ال data ديالك وكيفاش تقرا ال data ديالك بواحد الطريقة اللي هي مزيانه وتحسن الحملة الاعلانية ديالك. قبل ما نبداو الدراري، راه 70% اللي كيتفرجوا في هاد الفيديوهات هادو ما مشتركش في القناه، donc ما غادي تخسر والو، هبط دير دابا subscribe لتحت وخلي لي commentaire و partager الفيديو مع الدراري صحابك. OK الشباب، ندوزو دابا ال PC ونشوفوا كيفاش نكريو هاد les metrics هادو. OK الشباب، دابا كما كنشوفوا دابا هنا عندنا ال cost per result، يعني هنايا عندنا ال cost شحال جاتنا كل lead، شحال جاتنا ب 0.63، ال result اللي هي 37 lead. OK، donc اللي مهمين هما هاد les metrics هادو باش نعرف راسي الحملة الاعلانية ديالي واش خدامه ليا مزيان ولا لا، واش انا رابح ولا لا. Donc اول metrics الدراري اللي كندي عليه هنا هو ال cost per delivery، يعني في الاخر ديال النهار فيما جي كنشوف شحال تقامت عليا كل commande livrée. Donc هذا ال metrics هذا هو كيحسب ليا شحال تقامت عليا كل commande livrée بناء على ال data اللي كنعطيها انا. مثلا هنا مقيومه عليا ب 20 درهم، OK، اللي هي 2 دولار تقريبا. Donc فاش غنجي نكريو هذا ال metrics هذا غنجيو نديرو edit، وهذا هو ال metrics اللي كتشوفوا دابا هنايا، ال cost per purchase مضروب في 100، يعني 100 lead مقسوم على 60% ديال ال confirmation، وكتسد القوس وكتضربو في 100 وكتضربو مقسوم على 50% ديال ال delivery. Donc انت ديما دير اسوء الحالات ديالك في ال confirmation في الديليفري باش تبقى انت ديما رابح. Donc انا اسوء الحالات مثلا عندي 60% وفي الديليفري داير 50%. OK، انت بناء على ال data ديالك شوف انت شحال عندك في ال confirmation، شحال عندك في الديليفري، غادي دير هاد الامور. Donc الدراري راه هو هادو ال metrics: cost per purchase مضروبة في 100 lead مقسومة على 60% ديال ال confirmation مضروبة في 100 lead مقسومة على 50% ديال ال delivery. OK الشباب، donc هنا غتجي تسميها cost per delivery، سميها اي حاجه، المهم انت باش تعقل عليها وصافي. وهنا ديرها numérique ودير create metrics هنا. OK الشباب، donc هذا هو ال metrics الاول. ندوزو لل metrics الثاني. ال metrics الثاني اللي هو ال final cost. Donc فاش كنجي كنشوف في الاخر النهار كنشوف هنايا شحال تقام عليا داك ال cost livré اولا شحال تقامت عليا ديك ال commande اللي هي livrée. Donc كما كنشوف هنا الدراري مقيومه عليا مثلا هنا ب 38 درهم. Donc 38 درهم، حاجة وحده اللي ما دخلش فيها هو الثمن ديال ال produit. علاش ما كندخلوش هنا في هذه المعادلة هذه؟ حيت les produits كيختلفوا، كاين اللي غتشري ب 70 درهم، كاين اللي غتشري ب 100 درهم، كاين اللي غتشري ب 30 درهم. Donc ما كندخلوش حتى كندخلو من بعد. Donc كل commande livrée هنايا بهاد ال résultat هذه اللي كنشوفو هنايا، بداك ال delivery وال confirmation اللي شفنا في ال cost per delivery، مقيومه عليا ب 38 درهم. Donc 38 درهم غنزيد عليها الثمن ديال ال produit بشحال انا شاري. OK، مثال هنا الدراري غنجي نحسب مثلا انا واش رابح في هذا الشيء هذا كامل ولا لا. Donc فاش غنجي ندير ال cost final ديالي اللي هو 83 38.22، غنزيد عليها الثمن ديال ال produit اللي هو هذا انا اللي كنشري انا ب 45 درهم، زائد 45 درهم تساوي 83 درهم. الثمن اللي كنبيع به انا هو 189. Donc غنقصها من 189. Donc راه باقي عندي profit مزيان انا الدراري. Donc راه profit عندي هو 105 هنايا. OK الشباب، donc هكا باش كنحسبوها كنعرف راسي واش خاسر ولا رابح. واي حاجة الدراري مبنية في ال e-commerce ولا في التجارة الالكترونية مبنية على الحساب، الا كتعرف تحسب مزيان راك غادي تربح مزيان. Donc الدراري نجيو نشوفوا هذا ال metrics هذا هو، نديرو edit. Donc هو هذا كما كتشوفوا هنايا. اول حاجة الدراري حاولوا انكم تحلوا القوس، ما تنساوش cost per purchase مضروب 100 مقسوم على ال confirmation اللي هو ال cost per delivery اللي درنا قبل، مقسوم على 60% ديال ال confirmation، سد القوس، مضروب في 100 مقسوم على 50% ديال la livraison ديال الديليفري، كتسد القوس وكتضربو في 11. Donc هاد 11 ديال اش الدراري؟ اللي هي 11 درهم الثمن ديال الدولار اللي انت كتسباندي في ال ads. Donc مرة كيطلع مرة كيهبط، انت مرة غتلعب عليه، مرة داير 10، مرة داير 11. OK، كتسد القوس زائد 10 دراهم اللي هي ديال la confirmation. شوف انت شحال كتقام لك ال confirmation، ب2 دراهم، بدرهم، ب 10 دراهم، شوف انت شحال كتقام لك، حطها هنايا، زائد 5. Donc 5 هذه كندخل فيها انا فيها l'emballage وفيها التليفون، بشحال كيتقام لنا مثلا كل appel شحال كتقام علينا. Donc اللي هي 5. Donc هنا كنسدو هنا كما قلنا كنسدو القوس وما كندخلوش الثمن ديال ال produit. علاش؟ لان ال produit كيختلف، كل ثمن ديال ال produit كيختلف، وال cost per purchase راه déjà داخل هنا. Donc الثمن ديال كل مبيع راه déjà داخل عندك هنا. هنا كتسميه final cost ولا سميتو انت باش بغيتي تسميه، المهم هو انك تعقل عليه. خليها هنا numérique ودير save. OK، donc غادي يطلع عندك هنايا. هنا عاوتاني عندنا هذا ال metrics هذا اللي هو in right audience. Donc باش كتعرف ان الحملة الاعلانية ديالك واش طايحة في ال audience اللي مزيانه ولا لا. Donc هو ديما خصو يكون الدري فوق 8، فوق ما بين 6 و 10 راه مزيان، 8 10% راه مزيان. Donc شنو هو هذا ال metrics هاد الدراري؟ غتجي هنا غنشوفوا المعادلة ديالو اللي هي هذه، كنحلوا القوس، كنديروا video play 1%، يعني 100% زائد unique outbound click مقسومة. على l'impression. Donc هو هذا الدراري، هنا راه فاش غتجي تكري راه ساهل، راه ماشي شي حاجة اللي صعيبه. غتجي غتحل القوس من هنا، غتجي حداها غدير video play، فين هي؟ 100% هي هادي. OK، غتقسمها زائد unique، تجي حداها عاوتاني غدير unique outbound click. ها هي طلعت لي هنايا، غنسد القوس من هنا. OK، وغنقسمها على l'impression، غندير هنا قسمه ونكتب impression. Donc راه ساهله الدراري هاد الامور هاد impression. صافي، ونسمي السمية هنايا وندير save change هنايا. Donc وهنا ندير create metrics. Donc هادو ما عندي ما ندير بهم، انا غنسحب لي انا déjà نكرييهم. عندنا ال hook rate الدراري، ال hook rate هما 3 الثواني الاولى من la vidéo ديالنا كيف ما قلنا، يعني كتشوف داك الفيديو ديالك واش كيشد الناس في 3 الثواني الاولى ولا لا. Donc باش غنكريو هاد ال metrics هذا، راه هو هذا، هو 3 secondes video play مقسومة على l'impression. حتى هي راه ساهله كيفاش غتكرييها. تكون عندك انت خاوي هنا، غدير 3 secondes video play وغتجي هنا وغتقسمها، غدير قسمه من هنا على impression. صافي هكذا، وغدير create metrics. الدراري هنا خليوها pourcentage، الاولين غتخليوهم في ال numérique، هذه غتخليوها في ال pourcentage. OK، donc نمسح هادو. OK، نزيدو عاوتاني عندنا ال hold rate. ال hold rate الدراري هو من 3 ثواني حتى 15 ثانية من la vidéo. كنشوفوا الناس واش كملوا، من الناس اللي تهوكاو ب3 ثواني، واش كملوا الفيديو ديالنا ولا لا حتى 15 ثانية اقل حاجة ولا لا. Donc فاش كنكريو هاد الدراري هنا راه كنلقاو هو هادي، يعني true play مقسومة على 3 secondes video play. والاغلبيه اللي كنشوف الدراري هنايا في الدراري ديال التجارة الالكترونية مقاسمينو على l'impression. Donc l'impression كتعطيك ال global، يعني الفيديو الاعلاني كامل. Donc كتشوف القوة ديال الفيديو الاعلاني كامل واش مزيان ولا لا. Donc حنا عندنا الهدف من داك ال3 الثواني الاولى، الناس اللي جهوكاو شديتهم في 3 الثواني الاولى، واش شافوا غير 3 الثواني الاولى وخرجوا بحالهم، ولا كملوا من 3 الثواني الاولى اقل حاجة حتى 15 ثانيه. Donc هذه باش كنحسبها انا، كنخدمها بهذه الطريقة دي، يعني true play مقسومة على 3 secondes video play. OK الشباب، donc اقل حاجة خصها تكون 25%. كانت اقل من 25%، donc راه الفيديو الاعلاني ديالك راه ناقص في ال hold rate، يعني في ال body كما كنقولوا. كاينه ال hook وكاينه ال body وكاينه ال call to action. Donc غتمشي تخدم انت على الفيديو ديالك من 3 ثواني حتى ل 15 ثانيه. OK الشباب، donc هو هذا، حتى هو راه ساهل كيفاش تكريوه. غدير هاد TH هكا، غطلع لك، غتقسمها هنايا مقسومة على 3 secondes video play، تكتب 3 3 secondes هي هادي. صافي، وسميها انت ال hold rate هنا ولا سميها اللي بغيتي كيف ما العاده، خليها pourcentage ودير create metrics. OK شباب، donc ال true play مقسومة على l'impression راه خدامه، ماشي ما خداماش، ولكن ما كتكونش spécifique اكثر، يعني ما كتعطيكش واحد الدقة باش انك تعرف داك الفيديو الاعلاني ديالك واش مزيان ولا لا. OK، عندنا ال landing page rate. كيف ما قلنا، ال landing page rate هي كنشوفوا داك ال landing page rate ديالنا واش خفيفة ولا لا. Donc الناس اللي كليكاو على Shop Now واش تحلات لهم landing page ولا لا. Donc خصها ديما تكون فوق 50%. Donc هنا 61% راه مزيانه. Donc شنو هو ال metrics ديال الدراري؟ اللي هو landing page view مقسومة على ال outbound click. Donc landing page view يعني الناس اللي دخلوا شافوا ال landing page مقسومة على الناس اللي كليكاو على ال outbound click. وشرحت لكم علاش الدراري كنخدموا بال outbound click ماشي بال click في الفيديو اللي فات. اللي ما شافوش يمشي يشوف الفيديو اللي فات، راه نخلي لكم في الوصف لتحت. OK الشباب، donc 50% ديما نسميها انا 50% باش تعرف شنو كدير. كما العادة راه غتجي غدير landing page هنا، landing page view، وغتقسمها على ال outbound click، outbound click. صافي، وغدير create metrics هنا الدراري. OK، donc حنا كرينا دابا landing page rate، بقات لنا ال conversion rate اولا نسبه التحويل ديال ديك ال landing page ديالنا، واش كتكونفيرتي الناس اللي دخلوا ليها ولا لا. OK، donc ديما خصها تكون فوق 3%، يعني اقل حاجة يدخلوا عندك 100 ديال الناس لل store ديالك، اقل حاجة خصهم يشريو ثلاثه. Donc انا عندي هنا 7.58، donc راه مزيانه. OK، ال metrics ديال الدراري اللي هو ال purchase مقسومة على landing page view، يعني الناس اللي دخلوا ال landing page شافوها شحال منهم شراو. OK، donc غتجي هي غتكريها بهاد الطريقة ديال ال purchase، ها هي ال purchase، غتجي غتقسمها على landing page view. OK، ها هي ديما هنايا ال conversion rate، سميها كيف ما بغيتي كيف ما العاده، pourcentage، créer ال metrics. Donc تقريبا الدراري هادو هما les metrics اللي كنخدم بهم انا. هادو راه كيكونوا par défaut عندك في فيسبوك، يعني راه تلقاهم déjà، CTR ولا ال outbound click، CPC راه déjà عندك par défaut. Donc هاد الامور هادو راه شرحناهم الدراري في الفيديو اللي فات. اللي ما شافش الفيديو ديال كيفاش انك تقرا ال data وتحسن الحمله الاعلانية ديالك يرجع يشوفوا، راه كاين ف la chaîne. Donc هادو هما اللي كاينين الشباب. Donc هادو هما les metrics اللي كنخدم بهم انا. كيف ما كتشوفوا قلنا ال CPD اللي هي ال cost per delivery، يعني كل commande livrée بشحال تقامت عليا، يعني ال cost ديال الديليفري راه هو 2.11، ماشي هو اللي كتشوفو. يعني الاغلبية كيقول راه ال cost per delivery ديالي راه هو 0.63. لا، لان هاد الناس هادو اللي 37 هادو ماشي كلهم غادي يكونفيرماو وماشي كلهم غادي يتليفراو. Donc فاش كندير le taux ديال ال confirmation وال delivery ديالي راه كيطلع عندي ال cost ل 2.11، وال cost final ديالي هو 38%، 38 درهم. كنزيد عليه بطبيعة الحال كما قلت لكم الثمن ديال ال produit ديالي. هذا معقد شوية الدراري، لان كل واحد غادي يصاوبو على حساب les charges ديالو. Donc فاش غتبغي تصايبو كما العادة قلنا غتجي لهنا، غتحل القوس، غتنقل هادشي هذا اللي كاين هنا، سكرينيه ونقلو نيشان. ال cost، غتجي هنا غتحل القوس، غدير ال cost purchase، okay، هو هذا، غتضربو في 100، غتحل القوس 100. donc غنقول هذه المعادلة دري لينا ديما هاد القضية هادي، خليو ردوا ليها البال. ما عندك تمشي دير video player هنا، دير هادي number، خليها number ديما. هاد الارقام هادو خليهم number. مقسومة على ال confirmation، شحال عندك في ال confirmation، شنو انت شحال عندك في ال confirmation ديرها هنا. وكل مرة راه خصك تبقى modifier الدري في ال metrics هذا، لانه فيه متغيرات كثار. okay، غنسدوا القوس، غنضربوه في 100 عاوتاني، يعني اللي هي 100 lead شحال تكونفيرماو فيها. حنا دايرين 50% اسوء الحالات، مقسومة على 50%، ونسدوا القوس ونضربوها فهنا، يعني في الدولار اولا بشحال انت كيتقام عليك الدولار، يعني بشحال كتشري الدولار. okay، كما كنعرفوا حنا راه كنخلصوا الدولار بالدرهم، كنخلصوا فيسبوك بالدولار، ولكن حنا راه كنشريو الدولار بالدرهم. donc راه 10 مثلا، فاش كتحسب دولار 10، راه راك ديما انت خاسر في واحد الدرهم ولا واحد نص تقريبا، واحد 50 سنتيم تقريبا. donc باش تحسب داكشي exact، حاولوا انك تدخل المعلومات ديالكم هذوك صحاح وتدخل les charges ديالك صحاح. okay، donc انا داير 11 دولار هنا، 11 درهم، قلت لكم 11 دولار اللي هي 200 و اللي هي 11 درهم تقريبا. okay، نسدوا القوس، زائد les charges ديالك هنا. شوف اي les charges عندك انت زيدهم. donc اي charge عندك هنا فيهم، مثلا كتخلص على ال retour، زيدو هنا. okay، باش في الاخر une fois انك تشوف ال dashboard غادي يبان لك ال cost final ديالك شحال، donc واش انت رابح ولا لا. okay الشباب، donc فاش كتسالي ديما خليها كيف ما هذه، خليها numérique ودير save change. okay الشباب، كان هذا هو الفيديو ديالنا. الى عجبك ما تنساش انك تبارطاجي الفيديو مع الدراري صحابك، وخلي هبط لتحت خلي لي commentaire ودير like وبارطاجي الفيديو مع الدراري صحابك. نشوفكم في الفيديو الجاي، السلام عليكم.